بكم. راني معاكم اليوم باش نديرو le plat اللحم الحلو. اللحم الحلو la façon ديالو l'originale، طريقه تقليديه. donc واش عندي هنايا؟ ها واش عندي، ندير شوية لحم في الطنجره ديالي وعود تاع قرفه، وعندي لهنايا شوية عين، شوية مشماش وشوية زبيب. يلزم كل يوم العين تكون pratiquement le double تاع واش عندك تاع المشماش. عندي كيله تاع سكر، بالكيله هديه نكيل بها الماء، وعندي شوية سمن. pour commencer، الناس ما يحبوش généralement اللحم، يقول لك كيجي يابس ما يجيش طري et tout. وشنو هو le secret؟ على جال السكر، كي يرميو السكر مع début. حنا واش نديرو شوية سمن، نقليو اللحم ديالنا bien، نديرو له شوية ماء، ومن هاد الكيله تاع السكر نديرو شوية مغرف برك سكر ونخليوه يطيب. كي يدخل له طياب باش نمرق ونزيد السكر ديالي. voilà نحطو فوق النار، voilà نحطو فوق النار، ندوب هذاك السمن ديالي، نديرو قرفه عود ماشي en poudre parce que تكحل. voilà ونقلي، قطعوا les morceaux صغار تاع اللحم ديالكم باش هكذايا يطيب لكم facilement. نقلي اللحم ديالي كما قلت لكم، وباش يطيب اللحم ما يجيش هكذاك يابس السكر، خليوه يطيب شوية باش après ندير السكر ديالي. voilà entre-temps رانا المشيمشه، plutôt المشماش والعين هذيك والزبيب راني حطيتهم في الماء يتشمخوا، غير تشوفوهم تنفخوا نحيوهم من الماء. voilà ندوروا على كاع les côtés ونخليه. voilà كي يتخلى كيما راكم تشوفوا، ندير شوية ماء باش نخليه يطيب. voilà نديرلو شوية ماء، au lieu ندير كاع السكر ديالي ندير غير شوية باش يجي le goût حلو فيه شوية سكر، ونخليه بالعقل، نغطي عليه ونخليه يطيب. voilà هاو اللحم ديالي دخلو طياب. دوك نقدر نرمي السكر. واش ندير؟ كيله سكر، وهذيك الكيله نكيل بها 2 كيلات ماء. voilà ونخليه يطيب يذوب bien هذاك السكر، نخليه il réduit شوية. dès qu'il réduit نشوفو تقال شوية، نرمي العين، نرمي المشماش والزبيب. voilà هادوك غير ديروهم 5 minutes maximum 10 minutes ونطفيو، ما فيهمش حاجة، ما يطولوش باش يطيبوا. voilà خليوه ومن بعد نعاودو نولو باش نوريكم à quel moment تزيدوا العين ديالكم. voilà المرقه تاع اللحم الحلو خليتها غلات واحد un quart d'heure هكذاك، هاي دارت ترغوه وعقدت. واش ندير؟ نرمي العين. قلت لكم العين كنت شمختها، هاوليك l'aspect ديالها هاي تتنفخ. donc ندير العين ديالي، المشماش كيف كيف شمختوه هو تانيت يتنفخ. voilà نزيد نرمي المشماش ونزيد الزبيب هو تانيت après ما شمختوه، نديرهم. وشنو ما نحرك حتى حاجة كي نحبس، parce que لو كان نبدا نحرك بالمغرف ولا العين ديالي تبدا تطلق في الكحل والمرقه تجي كحلة. donc هذا هو le secret، ما نتوشيهش كامل ni بفرشيطه ni بالمغرف، نخليه هكذايا 10 minutes. نزيد له 2 مغارف تاع مزهر. voilà ونخليه، نغلق عليه، نخليه كي نحب نحركو نبوجي برك هكذا السنيوه ديالي و c'est bon. نغطي عليه 10 minutes maximum ونطفيلو، et pratiquement اللحم الحلو راهو واجد. voilà اللحم الحلو راهو واجد كيما شفتو. après ما رميت les fruits secs ديالي. خليته غلا يا ربي 10 دقائق وطفيتلو، زينته بشوية لوز وهاوليك قدامكم. J'espère عجبتكم la recette، ان شاء الله تسيوها. Voilà, c'était la recette d'aujourd'hui. نتلاقاو ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحة.